يسرني كثيرا حضور هذا المعرض نيابة عن القنصلية العامة للمملكة العربية السعودية في غوانجو. في البداية وبالنيابة عن القنصل العام أود أن أهنئكم على الافتتاح الكبير للمعرض. سررت كثيرا عندما علمت أنه في عام 2025 قام إقليم دين باي بتصدير ما مجموعه 10 شحنات من المواد الخام لخشب العود إلى الشرق الأوسط بإجمالي وزن بلغ 3350 كيلو جراما وقيمة تصديرية تقارب 5 ملايين يوان، كما أن أول طلب دولي لمواد خشب العود الخام من ديان باي كان من بلدنا المملكة العربية السعودية.